السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالجميع. معكم إسلام طاجن، وإن شاء الله النهارده مستمرين في شرح كتاب Understanding and Using English Grammar. الكتاب من إبداع بيت أزهر، تقديم إسلام طاجن. النهارده معانا الدرس الرابع من الفصل التاسع Chapter 9 Lesson 4 Polite Requests with Would You Mind. وده الدرس الثالث على التوالي من الطلب بأدب. Polite Requests عرفنا في أول جزء شرحناه كان عن استخدامات may I و could I و can I، وبعدها استخدمنا you في Polite Requests would you, will you, could you, can you. والنهارده هنعرف would you mind واستخداماتها، ويا ترى هي معناها بالإيجاب ولا بالسلب. يعني لما أقول لك would you mind هل تمانع، would you mind answering the question، يا ترى لو جاوبت بيس هيبقى معناه ايه، ولو جاوبت بنو معناه ايه، ويا ترى هل في اسلوب تاني غير would you mind ما يجيش بعدها في اي ان جي؟ طب لو جه بعدها would you mind if يجي بعدها مضارع ولا يجي بعدها ماضي؟ يعني يجي بعدها الزمن في الماضي ولا في المضارع؟ لان انت عارف ان بعد قاعده if لو جه مضارع بيجي will، لو جه ماضي بيجي would. ف would you mind هو جايب لك would، يا ترى تجيب بعدها بعد if ماضي ولا مضارع؟ الاسئله ديت ان شاء الله هنرد عليها في درس النهارده. وفي البدايه احب اسالك سؤال: would you mind watching this video؟ يا ترى انت هتجاوب دلوقتي بيس ولا نو؟ اشوف انت هتفهم بعد كده انت جاوبت وانا لخبطك ليه. يلا نشوف الفيديو، بسم الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Chapter 9 Lesson 4 Polite Requests with Would you mind هل تمانع. نسينا ننوه في المقدمة ان موجود عندك فوق اشعارات، وموجود عندك في تحت في وصف الفيديو رابط لكل حلقات الكتاب بالترتيب، وموجود برضو تحميل الكتاب ده موجود في رابط تحت. Asking permission، يعني انا لو عايز اطلب permission من شخص، مين اللي كان asking permission يا سمسم؟ مين اللي كان asking permission يا سمسم في polite requests؟ ها شطار اكتبوا تحت كده بسرعة قبل ما انا اقول. صح، may I وكود اي وكان اي. الله ينور عليكم. كنا بنستخدمهم في البرميشن، كان اول درس خالص. تمام، لو انتوا فاكرين would you، خليني اقراها لك كده: would you mind if I close the window؟ هل تمانع لو انا اغلقت الشباك؟ تحس انها بتساوي may I close the window. هو انا ممكن اقفل الشباك؟ فانت هنا بتعمل ايه؟ ask for permission، انت بتطلب الاذن انك تعمل حاجه politely بأدب. would you mind if I used the phone؟ اعتقد الاجابه لسؤال من اللي انا جاوبتهم ان لو في would you mind if هيجي بعدها مضارع ولا ماضي. واضح ان الاجابه جايه بعدها ماضي. would you mind if I closed the window؟ هل تمنع ان انا اكون اغلق الشباك؟ would you mind if I used the phone؟ هل تمنع ان انا استخدم الهاتف؟ ملاحظ ان بقول يستخدم يغلق مع انهم موجودين في الماضي. شوف كده قالك نوتس ان would you mind if I is followed by the simple past، هي I بيجي بعدها ماضي بسيط. the meaning in A may I close the window بتساوي هو انا ممكن اقفل الشباك. is it alright if I close the window؟ هل مناسب معاك او مفيش اي مشكلة لو انا قفلت الشباك؟ will it cause you any trouble or discomfort if I close the window؟ هل هتسبب لك اي متاعب او اي مشاكل او ما تبقاش مرتاح لو انا قفلت الشباك؟ كل دي معاني ل would you mind if I، واجيب الفيرب في الماضي. يبقى بتساوي may I اللي استخدمناها في الاول asking for permission. is it alright if I close the window؟ هل كل حاجة تبقى زي الفل وتمام لو انا قفلت الشباك؟ will it cause you any trouble or discomfort؟ هل ده هيسبب لك اي متاعب او ما تبقاش مرتاح if I close the window لو انا قفلت الشباك؟ خلي بالك شوف هنا لما استخدم will it cause استخدم if I close مضارع. طيب قالك typical response لو اجابات نموذجيه بقى. خلي بالك would you mind هو سؤال منفي اساسا. يعني لما اقول لك هل تمانع اكل السندوتشات، لو قلت لي نعم يبقى معناها نعم امانع، يعني انا مش هاكل السندوتشات. هل تمانع اكل السندوتشات؟ لا امانع، هاكلها وهبقى زي الفل ومبسوط. would you mind answering the question؟ هل تمانع انك تجاوب على السؤال؟ yes I would mind، ايوه انا امانع ان انا اجاوب على السؤال، مش هرد no comment، مفيش اي تعليق، مش هتكلم. would you mind answering the question؟ no not at all. قول اللي عندك وانا هجاوبك، مفيش مشكله.
وصلت لك؟ يبقى would you mind لو الإجابة بالإثبات يبقى أنت كده بترفض. would you mind لو الإجابة بالنيجاتيف يبقى أنت كده موافق على اللي هو عايز يعمله أو هو بيطلبه منك. فهو بيقول لك typical response إجابات نموذجية طبعا هتكون بالموافقة. no not at all على الإطلاق. شوف أنت عايز إيه تحت أمرك. of course not بالطبع لا يا راجل. إزاي هجاوب على سؤالك أو هعمل اللي أنت عايز تقوله ده. no that will be fine لا أكيد ده ما فيش مشكلة. اتفضل أنت عايز تقول لي إيه. ولكن another typical response may be meaning no هيبقى معناها الرفض بقى. يعني بقول لك would you mind if I close the window؟ لا ما تقفلوش. صوت هو بس صوت. اوكي يعني السبوكن انجلش بقى نعمل ايه بقى؟ خاصة عند الامريكان اعتقد دي. اوكي asking someone to do something. لو انت بقى بتطلب من شخص حاجة عشان يعمل لك حاجة، ايه ده؟ يعني هي مش بس استخدامها للبرميشن غير اللي فاتوا، لا ده ممكن تستخدمها لحاجة تانية. asking someone to do something for you or for anyone but it's for you basically. would you mind closing the window؟ هل تمانع غلق الشباك؟ excuse me من فضلك. would you mind repeating that؟ ايه ده يا استاذ؟ امال راحت فين if؟ شوف بقى هنا would you mind جاي بعدها مباشرة ايه؟ verb في ing. لو انتوا فاكرين من الناس اللي متابعين معايا من كتاب English Grammar in Use اللي شرحناه، كان في درس الافعال اللي بيجي بعدها فعل في ing. mind من الافعال اللي بيجي دايما بعدها verb في ing. would you mind closing هل تمنع غلق the window؟ excuse me would you mind repeating that هل تمنع انك تعيد لنا الجمله ديت؟ فلو قال لك no not at all يبقى هو هيعيدها لك. لو قال لك يبقى ده معناه انه مش هيعيدها لك. اضرب دماغك في الحيطه. بس ما عدتنيش ليه من اول مره؟ انت كنت سرحان ليه؟ وصلت لكم فكره اوكي. قال لك notes in would you mind is followed by ing gerund يعني فعل في ing. عرفنا الكلام ده. the meaning in I معناها بقى بتاعت see would you mind closing the window. I don't want to cause you any trouble. والله انا مش عايز اسبب لك اي مشاكل. but من فضلك معلش انا اسف ولكن would you please close the window. يعني ادب. يا سلام على الادب. ممكن تقفل لنا الشباك. فهو ده الادب. would that cause you any inconvenience؟ هل ده هيسبب لك اي مشاكل او في حاجه مش متلائمه مع بعضها كده؟ لا الدنيا تبقى زي الفل الحمد لله. no not at all. no that will be fine. مفيش مشكله انا اقفل لك الشباك يا راجل. ده انت طلبتش حاجه والله تحت امرك. قوم اقفله ولا كده. اوكي typical response اجابات نموذجيه طبعا الكلام ده. no I'll be happy to. not at all I'll be glad to. sure اوكي طبعا عارفين sure اوكي يعني مفيش مشكله بالنسبه لنا في الموضوع ده. ايه ده؟ مع ان sure اوكي تحس انها مش اجابه بالنفي عشان تقول لي اعمل. لا هي بقى متعارف عليها ما بينهم ان sure اوكي would you mind يعني اوكي انا موافق اسال السؤال يعني اكنها negative answer. اوكي قال لك the informal response of sure and okay are common شائعه الاجابه دي but are not logical هي مش طبيعيه يعني هي مش منطقيه. لان احنا قلنا في الاول ان لو الاجابه بوزيتيف بالايجاب يبقى ده معناه انك مش موافق. ولو الإجابة نفي يعني زي no أو no not at all أو no that would be fine دي نفي فيبقى دي الإجابة يعني هو ده كده أنا موافق. sure اوكي بتضرب الكلام ده بعرض الحائط كده. قال لك لا هي not logical بس هم اتعودوا عليها. قال لك the speaker means no I wouldn't mind. يعني لما أقول لك اوكي or sure معناها no I wouldn't mind ما عنديش أي مشكلة. اوكي عادي اتفضل قول اللي أنت عايزه. but seems to be saying yes I would mind. Native speakers understand that the response sure or okay in this situation means that the speaker agrees to the request. هو موافق على طلبك. يعني sure و okay مع would you mind طبعا ما بيتكتبش ده في الكلام معناه ان انا موافق على اللي انت عايز تقوله وتفضل قول لي اللي انت عايزه. الاجابات النموذجيه انك تستخدم no I would love to no I would happy to no I'm glad to no not at all no that would be fine. ما فيش اي مشكله. مش عاجبك الكلام قول yes I don't mind I would mind انا امانع من فضلك. اوكي قال لك معلومه اضافيه تحت كاتب لك sometimes في بعض الاحيان
informal informal spoken English. في الكلام بقى الانفورمال اتفقنا اللي هو السبوكن انجلش اللي بيتكلموا. the simple present is used، وده بقى تكملة للي كان في بداية الحلقة. would you mind if I close the window؟ ايه ده جاب بعد would you mind if I كتب close، ما كتبش close. ازاي؟ ما جابهاش في الماضي. قالك the simple past does not refer to past time after would you mind. يعني الماضي بعد would you mind ما بيعبرش عن حاجة في الماضي، ده بيعبر عن حاجة دلوقتي in present or in the future. وقال لك ارجع، او هنشوف الكلام ده ان شاء الله في الفصل 20. يا ربنا يدينا الصحة والعافية والعمر لحد ما نوصل لاخر الكتاب كده. امين، قولوا امين، نوصل لاخر الكتاب مع بعض ان شاء الله. الحمد لله تعبنا في البولايت ريكويستس، عرفنا asking for permission may I could I can I، عرفنا في الريكويست مع you would you will you could you can you، وعرفنا الفروق الفروق الصغيرة ما بينهم. والنهارده اتعلمنا في البولايت ريكويستس و asking someone، هنا asking someone to do something او انك asking for permission بتساوي برضو عيلة may I و could I. لو حبيت انك تستخدمهم مع ايه، انك تطلب من شخص حاجه يعملها لك او بتطلب الاذن لحاجه، ممكن تستخدم would you mind if وتجيب بعدها جمله في زمن الماضي البسيط او المضارع البسيط، مفيش مشكله في الاثنين دول، ولكن يفضل الماضي البسيط لان ده الشائع. وخلي بالك الاجابه لو بالنفي يبقى ده معنى انك موافق، لو الاجابه بالاثبات بعد would you يبقى انت مش موافق. وممكن تستخدم بعد would you mind verb في ing مباشره، وده في الغالب بيكون لما بيبقى asking someone to do something for you مباشرة، غير لما تقول would you mind if I، يبقى الحالة دي انت اللي رايح تعمل الحاجة دي. انما لما تقول would you mind كذا يبقى انت بتطلب من واحد هو اللي يعمل لك الحاجة دي. ده الفرق الصغير ما بين التو تايبس او الشكلين دول او النوعين دول. والحمد لله انتهينا من الجزئية ديت. اعتقد بعد كده خلصنا من البلات كويس وهنبدأ على necessity. خلينا كده نشوف. يس expression necessity هنتكلم عن الضرورة، الفرق ما بين must و have to و have got to. في ناس كتير بتلخبط ما بين must و have to، وده شرحناه في فيديو سابق قبل كده، وكنت حطيت تقريبا كمان فيديو من البي بي سي كانوا عاملين نوع من انواع المسابقات، كان جميل جدا. يا رب الاقي الرابط تاني، لو لقيته هحطه لكم في الفيديو القادم ان شاء الله، ما لقيتوش بقى بدور عليه معلش سامحوني. وحاجه اضافه جديده، ايه الفرق ما بينهم وما بين have got to، ده اللي نعرفه ان شاء الله في الحلقه الجايه، تعجبكم باذن الله. اشوفكم على خير، وما تنسوش الحلقه الجايه هتبقى مهمه عشان في ناس كتير ما بتعرفش ترد على الفرق ما بين must و have to و has to و had to كمان. باي، باي باي.